انا نحمل كلش، انا زايد في ال football، انا موالف 80,000 ناس تسب، الناس راهي في الفريق contre فريقها، انا ما استعرفش بهم. انا نكسب، لا لا، انا نقول لك انا اللاعبين دائما نكون موراهم، لان كما يقول لك لكل جواد كبوه، ما كاش واحد ما يطيحش. un grand boxeur يقدر يهبط la garde، يقيسوه بوحده، ينوض ويربح ال combat، parce que ال combat ما يخلصش اليوم، يخلص في mois de juin. واللاعبين نعرف كيف نطلع لهم ال moral ونعرف كيف نربحهم. صح كل سمانه يجي l'arbitre ينحي لك 3 points ولا ينحي لك 2 points، ما تقدرش تكمل هكذا. on a besoin، الناس راهي في الفار، الناس راهي تطور، الناس راهي تجيب les arbitres. كيف انت تروح t'arbitrer في السعودية ديروا ماتش هايل، ومن بعد في الجزائر match normal ديروه هي؟ c'est pas normal يا جماعه. انا نحترمهم ورحت هدرت معاهم بكل احترام، لان نحترم الشخص. كاين الشخص وكاين الحاكم يا خويا. كي تكون حاكم لازم تكون حاكم عادل. jamais demandينا le contraire. ils sont bien protégés بولوغين. انا شفناهم à l'extérieur يكسروا لهم وين يقعدوا يروحوا. حنا jamais، on a respecté tout le monde. اعطونا حقنا، اعطونا حقنا. هاد اللاعبين سمعنا complet. لو كان فريق واحد اخر ماشي اتحاد العاصمة او يلعب الهبطه، او يلعب الهبطه. رانا troisième، تقول ال championnat راهي مقلوبه، تقول l'USMA راهي première relégable. وين انا رايحين؟ يزيد يكمل عليك l'arbitrage. حنا نحملوا، ندو كلش على دورنا، نprotégيو الفريق. كاين الناس قنوات يضربوا، والله ماني سامع.